انا ما عنديش ثقة في راسي. ما كاين حتى واحد تولد بثقة كاملة. الثقة كتبنى، ما كتجيش بوحدها. في علم النفس هي نظرة الإنسان لذاته، كيفاش كيشوف قدراته وشنو كيقول في راسو. حيت في صغرنا التربية والكلام اللي سمعنا والتجارب اللي عشنا هما اللي كيصنعوا الصوت الداخلي في دماغنا. فالطفل اللي كيتربى وسط التشجيع كيتعلم من خلال نظرية التعلم الاجتماعي كيفاش يشوف قدراته ويكرر النجاح. اما الطفل اللي كيسمع ديما ما قادرش وغلطتي، فهاد الصوت كيولي حاجز داخلي كيحد من الإمكانية ديالو. ولكن علم النفس كيعلمنا أن الحوار الداخلي هو المفتاح. إذا الصوت اللي كيهضر في دماغك يا إما كيبنيك يا إما كيحطمك. وكل مرة كتواجه الخوف ديالك كتثبت لنفسك أنك قادر أكثر وأكثر، وكل مرة كتسامح راسك على الأخطاء ديالك كتزيد تنمي ثقتك بذاتك أكثر وأكثر. ولكن خليك واثق أن الثقة في النفس ماشي أنك تكون مثالي، ولكن أنك تتقبل راسك حتى في ضعفك، وأنك تعرف قيمتك بلا ما تقارن نفسك مع الآخرين.